السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مرحبا بكم في قناتي هيا نتعلم الأردية. اولا اود ان اشكركم جميعا على تعليقاتكم الجميلة واستفساراتكم في التعليق، والتمس من كل طالب الأردية ان يكتب استفساره او سؤاله في التعليق مهما يكون السؤال، لأن أسئلتكم تساعدني في تكوين المقاطع الجديدة. وكما تعلمون أننا نأخذ سلسلة المفردات الأردية، فاليوم سنأخذ المفردات عن وسائل النقل. هيا نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. سائیکل دراجہ ہوائیہ. موٹر سائیکل او بائک دراجہ ناریہ. گاڑی او کار سیارہ. ٹیکسی سیارۃ الاجرہ. رکشہ هذا رکشہ. ما معناه بالعربية اكتبوا في التعليق. ویگن او ہائیس حافلہ صغیرہ. بس حافلہ او باص. اسکول بس حافلۃ المدرسہ. کوچ حافلہ کبیرہ. ٹرک شاحنہ. کنٹینر شاحنۃ حاویہ. آئل ٹینکر ناقلۃ نفط. ٹریکٹر جرار. بلڈوزر جرافہ. کرین رافعہ. ایمبولینس سیارۃ الاسعاف. پولیس کی گاڑی وفی بعض الاحیان نقول موبائل سیارۃ الشرطہ. ٹینک دبابہ. فائر بریگیڈ سیارۃ الاطفاء. ڈمپر قلاب. ریل گاڑی قطار. ہوائی جہاز او نقول جہاز طائرہ. ہیلیکاپٹر مروحیہ. کشتی قارب. بحری جہاز سفینہ. آبدوس غواصة. هذه بعض المفردات حول وسائل النقل ومتعلقاتها. إن أعجبكم هذا المقطع فالرجاء منكم دعم القناة بالاشتراك والإعجاب والتعليق والنشر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.